ايا كان الفريق. نحاولوا نتجردوا من كل الانتماءات الممكنه. ما احناش باش ندخلوا في des cas وما احناش باش ندخلوا في des exemples، خلينا في العموميات. طيب، نبدا بكريم. Bon، المدرب نتخيلوا مش باش يطيح في الضغط هذايا، mais باش يقعد الضغط موجود من كل بلاتو، من كل، تعرف انت توا ال période الاخرى في تونس ولات une mode، معناتها كل واحد يدافع على جمعيته ولا على joueur ولا وكيل صاحبه، هو اللي الوكيل نتاعو هو اللي يخليه، ما تعرف، باش يشارك في Coupe du monde، donc ال prix نتاعو يغلى. الجمعيات كيف كيف تساعدها، عندنا جمعيات زاد عندها مشاكل مادية كبيره، donc نتخيل الضغوطات معناتها موجوده. كانت presque قبل نجم نقولوا كانت يختاروا peut-être فما ثلاثة أربعة جوارات يختاروهم spécialement باش يعاونوا الفريق هذاك، خاطر تعرف في équipe nationale 26 مش باش يلعبوا 26، ساعات نزيدوا حارس رابع، ساعات نزيدوا ملاعبي ينجم. هذا كله صار في تونس. Bien sûr، bien sûr، صار في تونس وينجم يصير في مصر، peut-être في الجزائر لا، على خاطر عندك beaucoup d'internationaux. كيف كيف في المغرب عندك beaucoup d'internationaux، غانا المترشحه كيف كيف، mais البلدان اللي عندها سبعة وثمانية ملاعبيه، مصر peut-être اكثر، عندها في بالي 16 17 joueurs تلقاهم minimum من championnat، من ال championnat واضحين، معناتها هما presque. احنا قراب شوية وعندنا سبعة ثمانية بلايص. عادي باش تلقى الحسابات من الجهات الكل، والمشكل اللي هو اللاعب اللي المنافس نتاعو كان يغلط غلطه نكبروها، وكان هو يعمل حتى ماتش متوسط يولي مباراة كبيرة، خاطر ان تشوف انت معناتها وكيما حكينا قبيلة، جماعة ربحوا نقاط وجماعة خسروا نقاط، donc la sélection هي في الاخر هذه un bonus للجمعيات الكل. كل جمعية باش تقعد تعارك malheureusement، معناتها باش تقعد تتعارك على باكثر joueur ماذا بها. Mais توا نتخيل انا ال staff technique معناتها موجود. انا بالنسبة لي الضغط باش يكون اكثر على المكتب الجامعي اكثر منه على المدرب، خاطر هو عايش هوني. المكتب الجامعي واعضاء المكتب الجامعي والادارة الرياضيه، المكتب في صلب المكتب الجامعي تحاول تضغط على الناخب الوطني، وهذا حصل قبل راهو. ما تحاول، مش تضغط، تحاول توجه، تقنع peut-être في الاخر. خبيزه كاتو يقسموها الناس الكل، الناس الكل تاخذ شوية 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 باش نرضي الناس الكل. Bien sûr. Dans ce sens راهو نحكيو، ينجم هذا يكون موجود ولا لا؟ وهل حسب رايك، حسب اللي شفناه توا، الناخب الوطني هذا الجديد يخضع ولا عنده القابلية انه يخضع لمثل هذه الضغوطات؟ هو كان توصل له، كان يتبع الميديا توا معناتها وكان يفسرون، ما عادش يفهم بالباهي العربية ولا عندوش شكون معاه معناتها. لا، ناس الخير برشا. يوصلوا له، ينجم. ما نتخيلش معناتها هو في لعب في كلاعب لعب في le niveau، اول مرة باش تصير له معناتها الحكاية هذه، peut-être هو ما يعرفهاش، تو باش يعرفها. هو قال في ال Coupe du Monde باش نهز ثلاثة جول وما عادش باش نهز اربعه، وتبسم وضحك في ال conférence الاولى نتاع التقديم الرسمي ليه، donc déjà واضح اللي عنده الخلفيات وعنده المعلومات. Donc bon، كي تشوف اوزر، كي تشوفوا la sélection نجم بعد نفهموا. توا خاطر الكلام سهل باش تقول هكا وباش تتصرف هكا، وكما قلنا احنا معناتها تبارك الله برشا حكينا على المنتخب تبدل في الزوز ماتشوات هذوما، تقول معناتها جبنا 26 اخرين. هو قبل ب3 شهور من ال Coupe du Monde، اي joueur باش يكون motivé، اي joueur باش يحب يفك بلاصة باش يشارك في Coupe du Monde، و l'état d'esprit حتى قبل ال Coupe d'Afrique وفي ال Coupe arabe كانت موجوده، معناتها ما شفتش تغيير كبير معناتها في l'état d'esprit نتاع الملاعبيه. الناس الكل نسمعوا الجو باهي، ال groupe عايش بالباهي. Peut-être في ال Coupe d'Afrique صاروا بال résultat صاروا مشاكل، mais قبل هذا الكل معناتها المنتخب que ce soit مع جلال القادري كيف كيف، معناتها كان ال groupe عايش بالباهي و l'état d'esprit باهي. ديما احنا كي يجي مدرب جديد الناس كل معناتها نحاولوا نكبروا le maximum، جرأة باش لعب ملاعبية، هو باش يجرب معناتها في زوج مباريات ودية، وما نتخيل انا انت هو كان موجود معناتها فما des postes لازم يشوف. اما انت يحسب على ال résultat، ينجم يحسب على ال résultat. انا نعطيك فما مدربين حسبت على ال résultat حتى في les matchs amicaux. صح، انت لعبت ضد هايتي وضد كندا. وكندا، معناتها ال résultat حتى بهذوك انا ما خسرناش، ماركينا بونتو برك، ما قبلناش، فهمت؟ ما عملناش. performance كبيرة tout au long de 90 دقيقه، معناتها كانوا des séquences باهيين، des séquences باهيين و des séquences خايبين. هو déjà قال فما برشا حاجات، حتى برشا حاجات سلبية معناتها. Donc ما لازمناش المدرب باش يعرف الموضوع هذا. كما قلت لك، الاجابة نتاع ال réponse نتاعنا نجموا نشوفوا la liste. Par exemple كان جا طالبي وبراون موجودين، peut-être انا ما شفناش عروس وغرام، peut-être واحد منهم نشوفوا منه برك، peut-être ما شفناش بن حميده comme axial، شفناه peut-être في match comme arrière gauche. Donc les circonstances خليته باش يجي داخل، تولي نجم نقولوا احنا entre guillemets ولا عنده جرأة، فهمت؟ Donc ما لازمناش نكبروا حاجات هي عادية في المنتخب. المنتخب نتاعنا نعرفوه وعنده نقائص وعنده نقاط قوه. Le plus important تو الناس كله وراء المنتخب، ان شاء الله يعمل une liste معناتها، خاطر هو من بعد باش يعطي ليستا، باش كي يسالوه صحفيين مثلا علاش عيط الفلان ما عيطش الفلان. عنده les réponses. عنده les réponses. هذا راهو نتاع مانيش نزو باش يلعب، باش يبدا يحضر في ال Coupe d'Afrique الجايه. هذا jeune talent لازم يكون يعيش فترة Coupe du Monde باش نلقاوه في ال Coupe du Monde الجايه. Donc ان شاء الله من بعد ما الاجدر يمشي وان شاء الله. ماهوش حكر على منتخبنا. نذكركم فقط اسبانيا وما ادراك ما اسبانيا، واحدة من المنتخبات المرشحه بقوة للظفر باللقب وبطل اوروبا. اسبانيا polémique رهيبة حول حراسة المرمى، خاصة بعد الدعوة لحارس برشلونة معناتها مؤخرا وهز أربعة جولة، والانجلترا هز خمسة جول. Donc راهو هذا وهذا راهو معناتها موجود في كل المنتخبات. Bon مش على خاطر الفلوس هما، لأنه 100000 دولار و 200000 دولار ما تزيد لا تنقص في فرق اسبانيا، ولكن زاد حتى بخصوص ال polémique حول من يستحق ومن لا يستحق زاد الدعوة في كأس العالم. نمشي لك أنيس، قادر يخضع ولا يتم إخضاع الناخب الوطني؟ شوف منحة كأس العالم في الوضع اللي احنا موجودين فيه، كورتنا خليت الجماهير والنوادي يشوفوا للقائمة النهائية اللي باش تمشي ال Coupe du Monde وكأنها يتعاملوا بمنطق الغنيمة، نحب شوية فلوس خاطر وضعنا المالي malheureusement ولينا نخموا بالجانب هذايا، ما خمناش على المصلحة الحقيقية لمنتخبنا indépendamment من الاندية ومصلحه النوادي اللي هي تعيش ظرف مادي صعيب. شوف كيف ما قال كريم، معناتها في ال convocation finale تو نفهموا الدنيا الكل. اما ينجم مدرب شو يقول لك؟ يقول لك انا باش نلعب 3 voire 4 ماتشوات max في ال compétition هذه، 5. انا نقول لك باش نعتمد على قداش ملاعبي؟ 17، 18 ملاعبي. 20. 20 ملاعبي. توا نخلي marge نتاع 3 4 ملاعبيه نجم نرضي بهم، اذا مش النوادي اعضاء من المكتب الجامعي. هذه ممكن تجي في باله المدرب انه ينجم يعتمد عليها، ولو انه شفنا voilà، ولو انه شفنا في les déclarations نتاعو الاخرانية شفنا مدرب عنده شخصية كبيرة واللي ما هوش مش يسمح لحتى طرف انه يتحكم له في القائمة نتاعو. و d'ailleurs le changement اللي صار في القائمة واستبعاد عديد les joueurs cadres confirme انه مدرب يحب يمشي في سياسة جديدة في المنتخب. سليتي bon اعتزل، العيدوني ماهوش موجود، فرجاني ماهوش موجود. معلول ماهوش موجود. معلول ماهوش موجود. donc فما changement، فما سياسة جديدة في المنتخب. فما شكون ينادي برجوع فرجاني وحتى المساكني زاد بعض الدقائق خاطر. إيه، وهو شوف اللي نادى بعوده فرجاني لانه خضيره في les deux matchs هذوما، ولو انه ما ينجم حد يشك في ملاعبي يلعب في البوندسليغا titulaire انه ملاعبي معناتها ملاعبي متوسط ولا خايب، خاطر peut-être ال rendement ما اقنعش برشا نتاع خضيره. ما وراش حاجات خير. ما وراش حاجات كبيره. كيما بدا سخيري من الاول. كيما بدا سخيري من الاول ما تنجمش تحكم عليه. هذاك علاش الناس رجعت تنادي بالفرجاني. ولا والله اللي عنده des اللي الناس هي بيدا هذه كانت تسب في فرجاني. اللي عنده des arguments. واللي سبته حتى بعد Coupe d'Afrique اللي فات، خاصة الفرجاني ياسر لحمته حلوه. اللي عنده des arguments valables كما كنتوا تحكيوا الناس الكل، والله صح، لاعب compétitif، لاعب مثلا احترف عمناول كان في البطولة التونسيه، احترف حتى ما نصورش، فهمتني ولا؟ خليل العياري مثلا. مثلا خليل العياري. خليل العياري يلعب في ال U 19. يلعب في ال U 19 في باريس، فهمتني، ولكنه فهمتي ولا جاي من Stade Tunisien و c'est tout en son honneur قاعد يتحسن. اما اللاعبين اللي فيهم نقولوا احنا بلغتنا احنا فيهم الضوء واللي محل شك كما كنا نحكيهم بكري، مثلا je dis n'importe quoi. نفاتي ولا زعلوني مثلا، بن حميده ولا مرتضى مثلا، عروس كما كنت تحكي والا لا. فما حاجه، محمود لعب arrière droit، راهو لازمك تفهم كيفاش يخمم المدرب زاد. لحظه، راهو حسب les statistiques، والله مهم الفكره، حسب les statistiques اكثر لاعب اقنع، ومن حيث التنقيط، راهو نحكيو على تنقيط نتاع شركات مختصة في les statistiques، اكثر واحد جاب تنقيط par rapport دقائق اللعب اللي لعبهم في خط الظهير ايمن في ثلاثه اللي لعبوا هو الحاج محمود. الحاج محمود. نحكي لك كظهير ايمن. نعطيك ال type index في الماتش الاخراني شكون؟ كظهير ايمن. الحاج محمود 190، الياس السخيري 186، محمد امين بن حميده اللي لعب اقل من mi-temps 182. صحيح. الياس سعد 177. ما نحسبهمش اللي لعبوا اقل من 60 دقيقه. اه لا، هذا ce n'est pas représentatif كيما السيد par exemple. هذا راهو في Sportbase. هذا في Sportbase نحكي لك. راهو la logique représentatif. انت كي تلعب fantasy شي يقول لك لازم يلعب ساعة باش ياخذ تنقيط. ساعه. هذا يلعب 4 دراج ونص ساعه، خاطر هذاك عنده اكثر chance يبرز فيهم، وكهو في الموضوع. ما طاحش ال physique من بعد، ما دخلش في duel. نرجع للكلام. لا، juste باش بربي نكمل لك. بالنسبة لعلاء غرام خذا تنقيط 155 اكثر من عمر رقيق اللي اقنع برشا ناس اللي هو 152. ما قنعوش العباد، تحكي بالعاطفه، ما قنعوش الزوز. جوناتان و déjà 150 شوية لزوز عليهم برشا كورة، ما قنعوش. و150 شوية زاد. l'axe ما كانش très très efficace. نرجع للموضوع، قلنا شكون هم اللاعبين؟ هم سبعة ثمانية لاعبين كما كنتوا تحكيوا، من 19 لل 26. هذا هو اللي خاطر 19 واضحين، من 19 20 ل 26. كل فريق يجي يقول لك اخويا اني لاعبي حتى كان مش باش يلعب titulaire، خاطر كان فما لاعب دخل في ال doute بتاع الحساب بتاع 355 الف دولار وبتاع اعطيني ونعطيك، وانت لاعب عندي عام ولا لاعب عندك 4 شهور، c'est que موش titulaire. واضح ولا؟ خاطر titulaire ماهوش ضامن مكانه. ماهوش ضامن مكانه. اني والله نجم نسمع X ولا Y، نجم نسمع ونتقبل، كل واحد عنده les arguments نتاعو، فهمتني؟ اللاعب الفلاني compétitif، اللاعب الفلاني يلعب في جمعية محترمه في تونس مثلا ولا يلعب البرا، فهمتي ولا ايه؟ avec des méformes يلعب البرا. اما فما des gens، مع كامل احتراماتي، فما عباد معناها محللين و autres.